ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وأن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى ذلك تقدير العزيز العليم ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين ألا إلى الله تصير الأمور ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وأن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى ذلك تقدير العزيز العليم ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين ألا إلى الله تصير الأمور ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وأن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى ذلك تقدير العزيز العليم ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين ألا إلى الله تصير الأمور ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا